Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien خوتي. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. هذا الفيديو هذا درتو خصيصا يعني للناس اللي ديجا عندهم شركات ولا يلاه كرياو شركات ويعني لو شيفر دافير ديالهم نازل، يعني ما كايناش الخدمه بزاف، ما خدامينش بزاف وكيشوفوا مثلا دي زوتر انتربريز خدامين. هنا كاين واحد الاشكال كنحاولوا يعني نديروا واحد دياغنوستيك. سي با ان دياغنوستيك فينانسيير، اون بارلي ايسي سور لو دياغنوستيك دو ماركتينغ à partir de l'analyse يعني de l'environnement اللي كنعيشوا actuellement اللي هو il est plein de la turbulence de la technologie. On constate qu'il est obligé chaque entreprise de كما يقولوا كاين واحد لا تيوري ايكونوميك هنايا تفكرتها يعني à partir ديال الباركور اللي قرينا لا تيوري ايكونوميك ديال داروينيان في ليكونومي، ماشي لا تيوري ايكونومي ديال داروين في لا بيولوجي. يعني في ليكونومي كيقول لك البقاء للاقوى. سي با فورسيمون كيلكان كي غاني ان شيفر دافير اكس ان في لاني ان بلس 1 غاني زعما داك اكس بلس شي حاجه، ماشي بالضروره البقاء للاقوى. هنا جاتني هذه الفكره هذه وابارتير كذلك يعني ديال التجربه ديالي في الدومين ديال المقاوله، لانني كنت يعني كنسوميسيوني في الصفقات العموميه وعرفت المشاكل يعني اللي كيعانيو منهم لي زونتربريز وعرفت سميتو. هنا جيت باش ندير يعني واحد البلوس كونكلوزيون لما لا الناس يعني تستافد من هذه التجربه هذه، ان الي انسوفيزون باش نكريو لا سوسيتي وكنسوميسيونو في الصفقات العموميه. دونك تي اوبليجي باش يعني فوتر انتربريز ديماتيرياليزيها. يعني في واحد البيريود كنا كنعيشوا داكشي سور لي بابيي وخدامين نورمال، مي اكطويلمون جات لا ديماتيرياليزاسيون ديال هاد لي شوز اللي هما ديال لونتربريز باش كتعطيك يعني بزاف ديال لي زافونتاج. وهنا غادي نحاول نعطيكم بعض لي زافونتاج اللي راهم في بالي حاليا. باغ اكزومبل يعني الى في هاد ديماتيرياليزاسيون يمكن لك يعني تسوميسيوني في الصفقات العموميه غير باغ يعني باغ داك البورتاي ديال المارشي بوبليك بلا ما ديبلاصا، بلا ما تمشي يعني داك لو كوسيون الى تديبلاسيتي يعني كتخسر ان كو. هنايا كتخسر ان كو ديال كي سميتو ان كو ديال داك لو ديبلاسمون ديال المازوت ديال اي حاجه يعني خسرتيها باش تسوميسيوني في ديك الصفقه العموميه. سي ان كو بور فو. هاد لا سيميسيون يعني الكترونيك اللي هو حاليا كان خلاص بدا من 2015، ولكن غادي بواحد المانيير بروبورسيونيل. يعني في 2022 اي صفقه عموميه تولي كتسيميسيوني فيها اونلاين. لافونتاج ديالها سي كو ان مثلا في التقطاع ديال لي كوسيون غيولي واحد لا لين داك البنكه اللي راك داير فيها لو كونت ديالك ديال لا سوسيتي غتفتح معاك اون لين تبقى تقطع لي كوسيون غير اون لين وتولي كتسوميسيوني اون لين. دونك دوك لي شارج دي بور ديبلاسي باش تسوميسيوني في واحد لو مارشي بوبليك غيوليو يبقاو لك. دونك سي ان غان بور فو، يعني واحد لو غان ديالك ما غاديش تخسر فيه. وكذلك يعني حتى داك لو كوسيون ديالك اللي كتقطعو مثلا وكتمشي تسوميسيوني في لي كا نورمال ديال لي بابي كتسوميسيوني فيه ما كتديش مارشي مثلا كتكلاصا الثالث ولا الجا واش كيشدوا لك داك لو كوسيون سا ديبو يمشي يعني تيكارطا الاول ولا شي حاجه باش يدوزو لك، يعني كيمشي لك واحد الشهر ولا شهرين وداك لو مونطو ديال لارجون يعني مبلوكي في ديك الاداره العموميه. هنا بهاد لا سوميسيون بوبليك يعني هادشي كامل غادي يولي يعني غادي يولي كي سور بلاص ما ديتيش المارشي، يعني سي ان لين اونتر لونتربريز يعني الى لا بونك ديالك. هنا سي ان افونتاج. وكذلك يعني لافونتاج ديال لا ديماتيرياليزاسيون ديال لي زونتربريز هي باغ اكزومبل يعني ما غاديش تولي منحصر على الصفقات اللي هي عموميه. غتولي مثلا تقاد ان سيت ويب ديالك تلعب على الماركتينغ كو سوا مثلا في الانستغرام ولا في باج فيسبوك ولا ان سيت ويب ديالك ودير له يعني دي كومبين فيسبوك، يعني حملات اعلانيه في كاع جميع لي ريزو سوسيو مع بنادم يعني اكطويلمون كيولي كيسكرولي في التليفون بحال هكا كيسكرولي كتطلع له الا كان انسان يعني عنده بزوان ديك الحاجه غيكونتاكتيك. فوالا جي بزوان دو كيلك شوز كوم سا اللي كدير انت وكيكونتاكتيك وانت يعني دبرتي على خدمه هنايا. هادشي اللي اغلبيه ديال الناس اللي ما كديرش باش كتمشي لافايت، يعني كيبقى يسميسينو يعني كيبقى يخدموا بالطريقه الكلاسيكيه وسميتو ان جور كيقول لك لا صافي هادشي سا مارش با وتيدير لافايت. يعني بنادم خصو يرد البال بواحد النقاط اللي هما اساسيين وخصو يكون يعني كيسير العصر. وكذلك كاين مثلا واحد النقطه اللي هي لي بابي عوض مثلا ديك لا بروسيدور هاد لا ديماتيرياليزاسيون ديال لونتربريز ديال لي زونتربريز il permet كذلك يعني
داك لا بروسيدور لوغ ديال لادمينستراسيون كتولي ساهله. باغ اكزومبل انت كتخدم مثلا مع اون سوسيتي اللي هي اون سوسيتي كبيره ولات عندهم تو سكون ابيل لا سيناتور اون لين، يعني عوض باش نشد هاد البابيي نديها لواحد الاداره ريجيونال باش كيسنيها لي داك لو ديريكتور ريجيونال ولا لو بريزيدون ريجيونال ديالك الاخر ويعاود يرجع لي، سا دوموند بوكو دو طون. مي افيك هاد لا سيناتور يعني اون لين، مع العلم ان يعني كاينين دي سيت اللي هما يعني معترف بهم، هادشي ماشي اعتباطي، كتولي ديك لا بروسيدور اللي دار يعني في ان سيمين ولا 3 جور كتولي كديرها انت في ساعه. دونك ها واحد لافونتاج كذلك ديال الديماتيرياليزاسيون دو لونتربريز. وكذلك يعني لا سيكوريتي بالنسبه لي بابيي ديالك مثلا في الطريقه العاديه الكلاسيكيه كنشدو يعني ان ارشيف، كندير واحد الارشيف قدو قداش يقدر ان جور تشعل العافيه مثلا في لونتربريز ولا كيلكا مثلا لاح شي حاجه تماك وشعلات وغادي تحرق داكشي كامل، يعني ما بقاش عندنا اون تراسابيليتي ديال الارشيف ديالنا. مي لافونتاج ديال يعني الديماتيرياليزاسيون ديال اون لين كيبقى الارشيف عندنا، يعني بمجرد كنديرو كود كيولي يعني عندنا داك الارشيف خدام. هنا غادي تقول لي لا يعني تو سكي انفورماتيك il مثلا كاينين الناس دي بيرات يقدروا يدخلوا يبيراتوا لك، مي كاينين دي سيكوريتي ديال هادشي يعني بلا ما ندخل في لي ديتاي ديالو. هنا كنحاول غير نشرح لك كون كوا يعني لا ديماتيرياليزاسيون دو لونتربريز الي اوبليجي في يعني في لو موند اللي كنعيشوا فيه حاليا، باسكو كما ديجا قلت لكم يعني بديت بواحد لا تيوري ايكونوميك ديال داروينيان اللي كيقول لك البقاء للاقوى، دونك الا ما سيرتيش غادي تموت. هادشي كل ما يتعلق اخوتي بهذا الفيديو هذا، نتمنى تكون الافاده يعني نكونوا استفدتوا مني شويه من هذا ابارتير ديال هاد ميز اكسبيريونس ولا يعني هادشي اللي كنقول لكم. وكذلك اللي عنده يعني شي استشاره ولا يعني ما فهم شي حاجه مرحبا بكم، غتلقاو يعني الكونتاكت ديالي اسفل الفيديو. والسلام عليكم، معكم سيمون الاكسبير.